Bonsoir les filles, je راكم ان شاء الله تكونوا bien. Moi ça va alhamdoulilah. Bon je sais qu'هاد les moments كامل رانا نعيشو فيهم difficilement. surtout القعدة في الدار لو ستريس خايفين على رواحنا من المرض على نو بروش من المرض وكامل. دونك جبت لكم هاد لا فيديو باسكو راني نعيش لا ميم سيتوياسيون كو كاع الناس في لو موند. وراني قاعدة في الدار جو سور با صافي اون سيمين براتيكمون درك. رانا في فرنسا راني في فرنسا دوبوي ماردي. واحد ما راه يخرج من الدار. دونك فوالا سييت نادابتي شويه لو مود دو في تاعي باش ما نقلقش باش ما نستريسيش باش ما نخممش غير في الحكايه تاع المرض الفيروس منا. اي دوكو جبت لكم كلكو زاستوس و كلكو تروك ا فير كي تكوني في الدار باش ما تقلقيش وما تكرهيش. en même temps c'est des trucs très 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 utiles. اول حاجه شفت باللي سيسرا تري اوتيل نديروها في الدار سي لو سبور. علاش؟ اول حاجه باسكو لو سبور سي بيان بور لا سونتي مورال تاعنا، ينحي ستريس ينحي القلق. دونك ديري اون بيتيت سيونس دو سبور شاك جور. ما نقولكش ديري 1 اور ولا ديري 10 15 مينوت شاك جور. تحسي مخك فيديتي ونحيتي عليك هذاك لو ستريس والقلق تاع لا جورني. ثاني حاجه علاش؟ جيماجين كو لا بلوبار تاع النساء عندهم دي زوبجيكتيف، حابه ننقص في الوزن، حابه هكا نحي شويه تاع لو فونتر، حابه ايتترا ايتترا. دونك سي لوكازيون. دي فوا اون با الطون نكونو نخدمو نجريو منا ملهي نخرجو نقضيو ايتترا. درك عندنا طول لا جورني قدامنا باش نديرو فيها لو سبور. تالت حاجه تقدري ديكوفري دي سبور اللي سي تري تري فاسيل انك ديريهم في الدار. en même temps c'est des sports ملاح pour la santé physique et morale. par exemple le yoga c'est très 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 répandu récemment يقولوا بلي مليح pour la santé physique et pour la santé morale تاعنا تانيت. دركا حنهضر لكم على حاجه نحبوها كاع sans exception c'est les films et les livres. Bon, les livres, des gens qui peuvent les livres déjà là. Hamdaou tout ce qui est film et série. J'imagine que quand je suis فينا شفت كاع لي سيري تاع الدنيا ولا كاع لي فيلم تاع الدنيا، ودو فوا تلقاي بلي ما عندكش الوقت بين ما تقري الدراري، بين لي زيكزامان تاعك، بين الخدمه تاعك، بين لا كوزين، انك تشوفي كاع لي سيري ولا كاع لي فيلم اللي كنت حابه تشوفيهم. دونك اسكو تو بي فار tu fais une liste تاع كاع لي فيلم لي سيري اللي راكي حابه تشوفيهم et tu te fais un programme chaque jour حاجه تفرجها. هذه pour les films et les séries. Pour les livres, les gens les habou les livres, donc c'est l'occasion. Les gens me habouchent les livres, c'est l'occasion pour découvrir Tanit had la passion. Peut-être tu le habou تقرا 10 livres ou تمشي في comme هاد العادة المليحة pour toujours. Et pour les livres, bon pas forcément تشريو 10 livres من les librairies, تقدروا télécharger où il y a plein de versions électroniques gratuites sur internet. La troisième chose اللي حنهضر عليها سي الترتيب تاع الدار، لورغانيزاسيون تاع الدار. حتقولوا له بون سي اون شوز اللي نديروها كل يوم، نديرو الميناج، نطيبو نغسلو الى اخره. مي نحكي بلوتو على دي شوز اللي نديروهم دي فوا 2 3 فوا بار an. لو غران ميناج باغ اكزومبل، لو تري تاع لي فيتمون في الخزانه تاعنا، لو تري تاع لا بابراس تاعنا. باغ اكزومبل نقدروا تاني نتريو لي فوتو تاعنا اللي راهم معنا سور تليفون ولا سور اورديناتور، نتريوها ونسبريميوها دوك لي فوتو اللي معاودين ولا ما باش ديرهم في دي دوسي بيان سبيسيفيك ايتترا. دونك فوالا تري ان بو دو تو، ديروا لو غران ميناج حتحسوا ديجا سا كالم ونحي ستريس باسكو سي اون اكتيفيتي كومين فيزيك وتعطلك وما تخليكش تخمي في اوت شوز. et en même temps c'est utile, c'est une chose اللي ما عندناش ديما ليها الوقت باش نديروها. et ben c'est l'occasion. autre chose اللي حتعاوننا بزاف pendant هاد لا بيريود c'est que نحكيو مع لي فامي تاعنا مع نو زامي. علاش؟ si tu vis seul ou là avec ta petite famille, ton mari et tes enfants ولا راك عايشه وحدك، ديما راح توحشي تحكي، توحشي تقصري، توحشي اللمه تاع لا فامي ولا تاع صحباتك ايتترا. ما تخليش لو فات كو ما تقدريش تخرجي من الدار انك تقطعي لي ريلاسيون معاهم جونغ ولا ما تحكيش معاهم اسي سوفون. او كونترير دوك الحمد لله كاين انترنت، واتساب، تليفون، سكايب، فيسبوك، كاع واش تحبوا باش تكونتاكتيو لي جون اللي تحبوهم. et en même temps تقدروا ديروا ميم بريباري دي ديني ولا ان كافي مع لا فامي تاعكم، تشعلوا لا كام تشربي كافي من ماماك من هي اختك من هي
وديروا ان جروب تحكيو كاع مع بعضاكم اون ديغي راكم في بلاصه وحده يخصو جوست لو كونتاكت فيزيك وصدقوني moi j'ai l'habitude de faire ça parce que انا نعيش في بلاصه مي بارون في بلاصه خاوتي في بلاصه دونك دي فوا نديرو هاد لو تروك نديرو ان كول فيديو افيك تو الموند ونقصرو كاع مع بعضنا اون ديغي رانا في دار وحده اي سا ايد بوكو سورتو في هاد لا بيريود فيو كو ما نتلاقاوش بزاف الغاشي وما نهضروش مع بزاف الغاشي اون سونوي اون ا بوزوان نفرغو ونحكيو فوالا. Le sixième point اللي حنحكي عليه c'est un point très important في هاد لا بيريود. Ça veut dire quoi؟ انك تهتمي بروحك مورالمون اي فيزيكمون وهادشي حيعاونك بزاف. اول حاجه تقدري ديري لا ميديتاسيون تامل ديري 5-10 minutes في لا جورني تاعك دو بريفيرونس سوا الماتان سوا قبل ما ترقدي ديري اون سيونس دو ميديتاسيون. كاين بزاف لي زابليكاسيون غراتويت ولا دي فيديو يوتيوب اللي فيهم دي سيونس دو ميديتاسيون و دو ريسبيراسيون اللي تعاونك بزاف باش تكونترولي بها لو ستريس والتقلق. حاجه واحده اخرى تقدري ديرها تقدري تكتبي تي جورني باغ اكزومبل ولا تكتبي خواطر ولا تكتبي اي حاجه تفرغي قلبك فيها يساعد بوكو تاني تنحي لو ستريس والتقلق. autre chose اللي كاع نحبو نديروها اي دي فوا اون ا با لو طون اي با فوالا درك عندنا الوقت دونك سي لوكازيون سي انك تعتني بروحك من كوتي tu te fais des masques pour le visage, pour les cheveux, pour le corps, tu te fais des gommages. À Katala, faire tranquillement, tu fais manicure, pédicure, tout ce que tu veux. Ben voilà, on a le temps, c'est l'occasion, on en profite. نلعبوا des jeux vidéo soit PlayStation اللي عندك ولا sur laptop ولا tout simplement في التليفون tu télécharges les applications تاع les jeux. Il y en a des milliards d'applications تاع les jeux donc tu peux te faire plaisir. Il a compté le genre تاع الناس اللي يحبوا يلعبوا هاد les jeux. Sinon il y a les jeux de société et ça c'est très bien les jeux de société اللي عندك في الدار parce que تلعبوا en famille donc avec tes enfants ولا مع ton mari ولا مع la famille تاعك خواتاتك ماماك باباك تقدروا تلعبوا هاد les jeux. En plus تقدروا même تفابريكوهم وحدكم par exemple jeu d'échecs ولا jeu de dames دامات كما نقولوا حنايا تقدروا ديروها وحدكم تفابريكيو ديروا دي بيس وترسموا هذوك لي كاس تاع جو ديشيك وديروها وحدكم مانويلمون في الدار. ça aussi c'est un très bon passe-temps الا تحبوا لي جو. الحاجه الاخرى اللي نقدروا نديروها في الدار واللي هي بزاف اوتيل ومهمه في الحياه نتاعنا انه نتعلموا لغه جديده ولا نحسنوا لغه étrangère نعرفوها ديجا français anglais espagnol peu importe. donc c'est l'occasion عندنا شويه تاع الوقت عندنا انترنت هذا واش نسحقوا باش نعلموا لغه جديده. انترنت فيها كلش كاين لي كورون لين كاين دي سيت انترنت باش تعلمي لي لونغ كاين لي فيلم كاين لي شانسون سوتيتري من تحت مع ترادكسيون مع تو سكو تو. وانا بديت ديجا ناميليوري لونغلي تاعي نحط دي فيلم سوتيتري ان انجلي يهضروا ان انجلي سوتيتري ان انجلي كي ما نفهمش حاجه نحوس عليها في ديكسيونير اي انسي دو سويت. دونك هذه الحاجه فرانشمون بزاف اوتيل في الحياه تاعنا. هكذا ما تقوليش ضيعت هاد لي جور كاع تاع الكونفينمون بور ريان با او موا في لافان ان شاء الله نخرجوا كاع ان بون سونتي وتكوني تعلمتي حاجه جديده ومليحه نقراو. دونك سي لوكازيون باش نريكوبيريو الحوايج اللي ما كناش فاهمينهم بيان نركزوا عليهم نفهموهم نراجعوا نحفظوا واش ماناش حافظين ناميليوريو الحوايج اللي رانا ناقصين فيهم لي موديول اللي ما نعرفوهمش بيان ونبريباريو روحنا لي زيكزامان والتريمستر الاخر ان شاء الله ديسي 1 موا 2 موا ماكسيموم تولي لا في نورمال وتكملوا قرايتكم نورمال وما تلقاو روحكم بيان بريباري. autre chose اللي نقدروا نديروها pendant هاد لا بيريود c'est cuisiner bien cuisiner. je sais que رانا نطيبوا كل يوم c'est obligé mais des fois نطيبوا juste par obligation parce que obligé ناكلو. donc c'est l'occasion نسيو des recettes جداد نسيو حوايج جداد حاجه ما نعرفوش نطيبوها نتعلموها pendant cette période à condition j'aime bien insister sur le fait c'est pas le moment pour gaspiller c'est pas le moment وين خاصني par exemple الحشيش على جال الحشيش نبعث راجلي يروح يقضي من السوق alors que c'est dangereux de sortir. donc essayons le maximum
نطيبو بالمينيمum اللي عندنا في الكوزينه، نسيو نوبتيميزيو ونطيبو دو ريسيت افيك واش عندنا في الكوزينه، ما نبعتوش رجالتنا يقضيو ولا حنا ما نخرجوش نقضيو حتى يخلصوا كاع لي زانغريديون اللي عندنا في الدار باش نخرجوا برا. سي تري تري امبورطون، جانسيست فريمون على هذا الشيء. دونك الى نقول اسيو دو ريسيت جداد، مي سيو دو ريسيت جداد بالحوايج اللي عندكم في الدار، سون غاسبياج، سون تقولي الي جو في فار ان غاتو مي خصني الكاكاو، الي نبعث راجلي يجيب لي الكاكاو من الحانوت، سي با غراف، نو سي غراف. الا حبات سي حاجه سيها بلي شوز اللي عندك في الدار. الا خصك انغريديون باش ديري غاتو، ما ديريش الغاتو، سي با غراف الا ما كليناش الغاتو في هاد لا بيريود، و سي با غراف الا ما درتش الغاتو في هاد لا بيريود. جانسيست فريمون على هاد لو بوين. سينون اميزو في لا كويزين، سي لوكازيون باش نتعلمو دي ريسيت جداد وباش نديرو حوايج ملاح وبنان من القلب. لا دارنيير شوز اللي حنقولكم عليها parmi لي شوز اللي نقدروا نديروهم كي نكونوا قاعدين في الدار، انه نتعلموا حاجه جديده. تعلموا حاجه جديده تقدر تكون اي حاجه، تقدر تكون لا لونغ كيما كنت قول من قبل، تقدر تكون تعلمي لا بغودغي، تعلمي الكروشي، تعلمي تكويزيني، تعلمي جارديناج، تتاميليور في الانفورماتيك، تتعلمي ما على باليش اي حاجه كانت في بالك حابه تعلميها وما كنتيش قادره ما كاش عندك الوقت، سي لوكازيون. الا تحوسي على خدمه في الدومين تاعك، سي المومون دو بريباري بور دي زونتروتيان ولا تو تاميليور في الدومين تاعك باش ان شاء الله مور هاد لا بيريود تلقاي خدمه فاسيلمون الى اخره. دونك تعلمي حاجه جديده، حاجه تحبيها تكوني حابه ديريها، وكيما قلنا كاين كلش سور انترنت، t'as pas vraiment besoin de sortir باش تتعلمي ولا ديري فورماسيون. فوالا فوالا البنات، لحقنا لا فان تاع لا فيديو. دونك في لا فان تاع لا فيديو جيمري بيان انسيستي على لو فات كو لازم كاع نقعدوا في الدار، ما نخرجوش الا للضروره القصوى باش نبروتيجيو روحنا وباش نبروتيجيو نو بروش والناس اللي نحبوهم نخافوا عليهم. سي تري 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 امبورطون. سي فو بلي الناس اللي مازالهم يخرجوا ديروا حسابكم وسيو ما تخرجوش الماكسيموم، باسكو والله العظيم سي بور فوتر سونتي، بور لا سونتي تاع الناس اللي تحبوهم، لي بارون تاعكم، ولادكم، خاوتكم الى اخره. اي او ميم طون علاش مديت لكم هاد لي زاستوس، باسكو حسيت بهذيك لا سونساسيون تاع نقعد في الدار قلقان نسمع غير في الاخبار تاع كوفيد 19 الى اخره. الفو فار اوتر شوز باش ما تستريسيش، باش ما تقلقش، باش كي تقعد في الدار تقعد اون بون هومور. دونك فوالا البنات نخليكم، سي لا فان تاع لا فيديو، تصبحوا بخير et passez une belle soirée.